عليه وتيجي ما واقفش، ما تجيش في الصدر الجهة واقفه. هذه جلابه ديال المليفه ومخدومه بالدولاره بلا دبانه، كتجي من الفوق. هذه تزيري. شي حاجة رفيعة كتطلب الوقت هنا التنبيت، ومن خلال الخدمة ديال المعلم بحال التزيري والدبانه، بحال الخدمة ديال شي حاجة ديال المبو. بحال. هذا الصاري. اه صاري. دابا هذا غير توب غادي تخيط. غادي تخيط، ايوا هو تخيط عليك اخي شوية لان حيت غادي تخيط صافي. نونطروز ما حتى شي حاجة. الطرزين هو رخيصة. الأمر. اللي تجمع. اديري له غير نص ديري ولا سفيفه، غير نص ديري حيت مشارجي. مخيطه بالدزيري، بسقلي بيض وسقلي صفر والمزونه باللوان. هذه جلابه بنص دزيري ونص دزيري رقيق، ماشي نص دزيري غليظ، نص دزيري رقيق، راسنا رقاق شوية. انا مخيطه بنص دزيري، يعني نص دزيري راه هي الضفيره الرقيقة وطراسنا الرقاق. هذه جلابه. ان شاء الله غادي نخدمها غير بالست دزيري غنسطوق وغادي تجي مفينيه زويونه. انا نوريكم الطريقة، يعني ديك سميتو اللي هضرت لكم عليه هنايا ديال الودينات كيفاش كيفيني الجلابه. مساهمة كبيرة باش نعقلوا على نص دزيري ونعقلوا على رامضه. افتخار تنقول بان يكون نص، يمكن ربع، يمكن، ولكن بزاف ديال المحلات ديال les ateliers اللي محلولين فات كلهم التلميذات ديالي.